السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كل ما يخص المرأة في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نقدم لكم بريوش على شكل وردة بالشوكولات ديال الدهن. نبداو على بركة الله. انا عندي 2 ديال البيضات وربعة ديال الحليب و60 غرام ديال الزبدة و3 المعالق ديال السنيدة وملعقة كبيرة ديال الخميرة الفورية وقشور ديال الحامضة ونص كيلو ديال الدقيق وفانيا. وبالنسبه للتزيين هنا عندي شوكولاط ديال الدهن قيمه 6 المعالق كبار هكاك. نبداو على بركه الله في التحضير. كناخذ الخميره نضيف ليها سنيده وشويه ديال الحليب، 2 معالق هكاك حليب دافي باش تفاعل ليا الخميره باش تساعدني في تخمار العجينه. هاد العمليه راه كنذكرها في الفيديوهات ديالي اللي كنستعمل فيهم هكا العجائن. هاد الطريقه صراحه كتجي ناجحه. نبداو في هذا هو الاول في الخليط. هنا عندي 2 ديال البيضات كنضيف ليهم سنيده والزبده تكون بحراره المطبخ صافي. ونبدا نخلط والفانيا المقادير كلهم نخلط شويه بشويه ونضيف الخميره. كما سبقت وذكرت لكم الخميره انا كنخليها حتى الاخير حتى كنعجن العجينه ديالي ونضيف الخميره نضيف الملحه ونبدا نعجن. هنا كنضيف الدقيق كله ونبدا نعجن مزيان وانا كندلك صافي. نخليها ترتاح واحد شويه ونبدا ندلك فيها مزيان. كل ما دلكتي اي بريوش اولا شنيك المهم هادشي ديال العجائن كيعطي نتيجه احسن. صافي نبدا ندلك مزيان. نتوما كما كتشوفوا هذا هو القوام ديالها. العجينه كتكون رطبه في نفس الوقت شاده في راسها. خليها تخمر ساعه هكاك 40 دقيقه تتبان لكم طلعات وخمرات. نبدا ندخل ندلكها ونخرج من هذاك الهواء ونقسمها الى اربع دوائر، 4 ديال القريصات كما تشوفوا معايا. ونخليها واحد شويه ترتاح ونبدا نسرح بالمدلك. نبدا نسرح بالمدلك مزيان. كل قريصه نسرحها مزيان، نحاول ما امكن نخلي السمك ديالها هكاك واحد 2 اولا 3 سنتيم حتى كنساليهم كلهم. بعد ما ساليت كناخذ ديك القريصه الاولى فيهم، نحاول
نسرحها مزيان ونعطيها داك الشكل ديال التبصيل. وكون طبيعه الحال مفرشه ورق الفرن باش يساعدني في الخدمه وما تلصقش ليا. انا كناخذ الشوكولات ديالي، كل قريصه كنستعمل فيها 2 معالق كبار ديال الشوكولات. كما كتشوفوا هاد الشوكولات ما ساعدنيش صراحه في الخدمه، ثقيل شويه. من الاحسن تستعملوا الشوكولات الجيد الممتاز، نوتيلا كيكون شوي سائل وغيساعدكم في الخدمه مزيان. صافي نبدا نوزع في العجينه ديالي كلها حتى كنسالي، وكنبدا ندير طبقه عاوتاني ديال العجينه ونوزع. وطبقه العجينه حتى كتبقى ليا طبقه واحده، قريصه واحده، هذيك ضروري نخليوها هكاك. المهم كنوزع 3 د المرات، الرابعه كنخليها هكاك صافي. وانتم تشوفوا معايا كي غندير الشكل ديال الورده. وهنا بعد ما ساليت الطبقات ديالي كلهم نحاول نحيد العجينه اللي زائده. كناخذ شي غلاقه اولا شي حاجه اللي مدوره نديرها في الوسط باش نبدا نقطع العجينه الى 4 اجزاء متساويه. المهم كتعطيني 4 الاجزاء متساويه، وكل جزء كنقسمه الى قسمين كيعطيني 8. وكل 8 ديال الاجزاء كنقسمو كل وحده على 2 غتعطيني 16 ديال المثلثات ديال الاجزاء. وصافي نتوما تشوفوا معايا الشكل ديال كي غندير ليها في الشكل. هذا كشكل واحد، كاين تقريبا شي 3 ديال الاشكال. بعد ما ساليت التقطاع ديالي نبدا نشكل. كما كتشوفوا كنشد جوج ديال الاجزاء، كنبدا نلوي على جوج مرات للخارج على برا، ونحط نلوي ونحط، ونحاول ما امكن نشد جوج ديال الرويصات اللي في الوسط نبرك فيهم باش منين تنتفخ العجينه ما يخسرش الشكل ديالهم. وغادي نبارطاجي معكم واحد الشكل، وصراحه ما درتوش هذا، كنت درتو بشحال هادي، وتشوفوا معايا هذاك كيبقى ساهل.
بعد ما كنساليه نحاول ما امكن كما قلت لكم نسد دوك الجوانب باش ما يخسرش الشكل ديال الورده. صافي هذا هو الشكل ديالو. وداك الغيط ديال الغطاء ديال سميتو ما حيدتوش ديك الغلاقه، خص نحيدها في الاول. انا هنا نسيتها ماشي مشكل. هذا هو الشكل اللي قلت لكم الثاني. كتشدوا كل جزء وتلويو 2 مرات وتحطوا. هذا كيبقى شكل ساهل جدا. غنبارطاجي معكم الصوره ديالو في الاخير. صافي هنا بعد ما كتخمر ليا نخليها تخمر واحد هكاك ساعه ولا ساعه الا ربع. نبدا ندهن بها صفر البيض و2 معالق ديال الحليب وقطرات من الحامض. نبدا ندهن البريوش ديالي في العجينه كلها، والفران ديالي يكون سخون من قبل مزيان، ونقص عليه ندخل البريوش ديالي يطيب على خاطرو تيبان لكم راه بدا كيتحمر. نهبطو لتحت يتحمر وصافي، ونخليه حتى يبرد. واللي بغات تزينو دهنوه بالعسل من الفوق وشويه ديال اللوز. اللي ما بغات تكتفي بهذا الشكل فقط، شكله كيجي زوين. وهذا هو الشكل ديالو بعد ما طاب. خليه يبرد مزيان. عاد نديرو في الاناء ديال التقديم. صراحه المذاق ديالو كيجي زوين وغزال مع داك المذاق ديال القشور ديال الحامض والشوكولا، كيجي زوين. واتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاحباب ودعموني في قناتي. وصراحه منين كنقرا التعاليق ديالكم كنفرح بزاف. وشكرا لكم والسلام عليكم.